وهانتي اختي ماشي حشومه الدنجال كاس كيضيع لك في الثلاجة وحرمه راسك من هاد المقيله البنينه اللي كلها صحية وكلها فوائد وكتوجد في الحين. ضروري تجربوا هاد المقيله هادي، تاكلوا عليها صبيعاتكم، كتجي بنينه بنينه بزاف وصحية وكتوجد بسرعة. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة وما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم وتعليقاتكم الزوينة. هانتي يا اختي كتاخدي ليه هذاك الدنجال اللي عندك في الثلاجة وكتغسليه مزيان مزيان وكتقطعيه بحال هكا شرائح طويولين. من الاحسن انكم تقطعوهم رقيقين باش ما يتعطلوش لكم في الطياب ويطيبوا لكم دغيا. انا هنا ما غاديش نقلي الدنجال، غادي نطيبوه في الفران. بغيت ندير شي حاجة صحية، نتوما بغيتو تقليوه كيبقى لكم الاختيار. المهم كتقطعوا شرائح طويولين والكميه كتبقى على حسب افراد العائلة. انا هنايا خديت 5 ديال الدنجالات صافي. من بعد منين كتقطعوهم كديروا عليهم واحد شوية ديال الملحة وكتخليوهم واحد 10 دقائق على ما كيبدا يدبل لينا داك الملحة وكيطلق الماء ديالو. من بعد كتاخذوا الطبسيل اللي غتدخلوه الفران، كديروا الدنجال ديالكم تما وكديروا عليه واحد رشيشه ديال الزيت البلدية وشوية ديال الفلفل الاسود، وكتدخلوه النار مجهده من الفوق ومن التحت. كتخليوه حتى كيدبال وحتى كيطيب، عاد كتخرجوه مرة مرة كتقلبوه باش كيطيب لكم من جميع الجوانب. من بعد كتاخدوا مقيله كديروا فيها حبه ديال البصله كاملة وكديروا شوية ديال الزيت وكتشحروا هذيك البصله مزيان حتى تبدا تبان لينا ويبدا تهبط ما تبقاش هكاك واقفة. من بعد غادي تزيدوا عليها 2 حبات ديال الفلفله. انا قطعت فلفله دويورات، نتوما بغيتو تقطعوها مربعات كيبقى لكم الاختيار. المهم مرة مرة كنبقاو كنخلطوا باش ما يلصقش لينا داك الخليط. من بعد خديت 4 الحبات ديال الطماطم وحكيتهم وعاود درتهم على ديك البصله وداك الفلفله وخلطت ودرت واحد شوية ديال الثومه. ضروري ديروا الثومه باش كيجيكم هاد المقيله ديالكم بنينه. درت معلقه كبيرة ديال صوص الصوجه اختيارية لا بغيتو ديروها، نص معلقه ديال سكينجبير، معلقه كبيرة ديال الفلفله حمراء بابريكا، ونص معلقه ديال البزار والملح. ما تكثروش الملح حيت راه حنا درنا الملح في الدنجال. كديروا معلقه صغيرة ديال الكمون وكتخلطوا كتغطيو على هادشي وكتخليوه واحد شوية على ما تبدا تطيب لينا داك مطيشه. كتلوحوا عليها 2 حبات ديال المزيودات اختياريين الا بغيتو ديروهم، كيطلقوا واحد النسمه بنينه بنينه بزاف في هاد المقيله هادي، ما كيطلقوش الحروره، كيطلقوا غير النسمه ديالها وصافي. من بعد منين دبان لينا الدنجال درناه على ديك مطيشه وداك فلفله صافي، وغطيتو واحد شوية وخليتو حتى يتشرب لينا الشرموله داك الدنجال، ويزيد الدنجال يكمل الطياب ديالو مع ديك الفلفله وداك البزيودات. شوفوا المريقه كي كتجي خاطره. انا هنا ما درت حتى نقطة د الماء، درت غير نار مهيله وخليته يطيب بلا ما. نتوما بغيتو ديروا شي نص كاس ديال الماء، خفتو تنشف لكم زيدوا نص كاس د الماء، ما تكثروش الماء بزاف. في الاخير درت رشيشه ديال الربيع من الفوق صافي، وطفيت على المقيله ديالي. وهي هذه جربوها راه كتجي بنينه وصحية ما تشبعوش منها وكتوجد بسرعة. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم. السلام عليكم.